بإيجاب المثل، أنا فخور بأن أكون مثالي. وإن أخذوها بمعنى خيالي، يعني إنه الإنسان لازم يتخيل ويشوف الأشياء الكبيرة، كمان أنا أفاخر. صديقي جوزويه دو كاسترو السياسي البرازيلي الشهير، واللي اخترع إنه الجوع مرض وعم بيحاول يشفيه من هالأرض، بيقول اعطيني سياسيين بيعرفوا يتخيلوا وأنا بخلص كل مشاكل الأرض. يعني معتبر إنه قلة التخيل في السياسي هو أكبر مصيبة من المصايب، وأنا هيك بقول. وعندي خماسية. صباح الخير، أنا ابن الدهور ابن لبنان، هو الكبير والمعلم سعيد عقل لا يحده حد، لا في مكان ولا في زمان. طبع جيل بأكمله بأفكاره، والكم أرزل العاجئين الكون جعل منهم وطن أعظم من أي بلد بالعالم. لبنان سعيد عقل بلش مع أول مملكة بصيدون وإبحار أول أسطول من جبيل. لبنان وتغنى فيه نشيد الأناشيد. لبنان سعيد عقل عاصي على الدهر وأكبر من نابشي القبور وأقلام الصغار وأطماع الطغاة. وصدق قول الرئيس شارل حلو، سعيد عقل هو رئيس لبنان والجمهورية هي جمهورية سعيد عقل. ولدت سريري ضفة النهر، فالنهر تآخى وعمري مثلما الورد والشهر. بزحلة حلم سعيد عقل حلمه الأول، وبحارة مارلياس بلش مشوار شاعر وحكايات الشموخ والبطولة. بوصف زحلة بيقول: أرى بيتنا القديم فوق في حارة الأبطال، وحب زحلة ذاك الذي ربيت من أجله. بعدين كان عندي باقي عنيف الشخصية، علومه قليلة، يعني بيقرأ جرايد وبس، ما بيقرأ كتب، إنما بيعيش المطلق. يمكن لفظة مطلق ما استعملها بيي، بس أنا أخذت عنه إنه كل شغلة بده إياها كاملة. من هون إنه بيي كان مطلقي، وأنا المطلق بيعني لي كتير. أمي كانت مثقفة مثل ما قلت أنت، 3 لغات تتقنن، إنجليزي وفرنساوي وعربي، وكانت جميلة جدا، تغنيت فيها أنا بأشعاري، وكانت ما تعرف إلا الأخلاق. إذا خبرتها خبرية عن شخص عاطل تعمل بإيدها هيك، ما تقبل تصدق إنه بيلتقى غلط بالحياة، ما تقبل تصدق. وكنا نصلي بالبيت، نركع خلف بيي ونصلي. أخذت ديانتي من بيتنا قبل ما تسقفت فيها بالمدرسة ثقافة عليا، وصرت مثل ما بيقولوا بعض الرهبان عنا إني لاهوتي كبير، صرت خبير بربنا، وهو أهم شيء اليوم براسي، أهم من الشعر وأهم من لبنان، إني بعرف ربنا بغم. أكثر من قرن من الطفولة إلى الشيب وما غابت صورة الأم عن شعره. والدة سعيد عقل كانت الأم الملهمة، الملاك الحارس والحب الأول، وقال فيها كلماته الشهيرة: أمي يا ملاكي يا حبي الباقي إلى الأبد، ولا تزل يداك أرجوحتي ولم أزل ولد. ملاكي يا حبي الباقي إلى الأبد، ولا تزل يداك أرجوحتي ولا أزل ولد. يرنو إلي شهر حبك لا بعرف هن، أمي وأنت زهر في عطره أضيع. أمي يا ملاكي يا حبي الباقي إلى الأبد، ولا تزل يداك أرجوحتي ولا أزل ولد. كما قدموس ناقل الحرف إلى الإغريق، بيرحل سعيد عقل بنعش أشبه بالسفينة الأولى لتبقى قصائده خالدة بجبال وأرز لبنان. ستقام مراسم الجنازة اليوم بكاتدرائية القديس مار جورجيوس المارونية بوسط بيروت الساعة 11:30 الظهر، لا ينقل من بعدها إلى مدفنه الخاص على بيادر زحلة. إذن مراسم الدفن رح تكون اليوم بكاتدرائية القديس مار جورجيوس المارونية بوسط العاصمة الساعة 11:30، وأكيد الحضور رح يكون شعبي ورسمي. إذن ومن أبرز ما رنم وأجمل ما رنم وكتب وترجمته الفنانة، إذن الفنانة ماجدة الرومي، رح نشوفه سوا. أعطنا ربي قبل كل عطاء أن نحط التفاتة في سناك، كل ما دون وجهك الجم وهم. أعطنا ربي أعطنا أن نراك. حط التفاتة في سناك، كل ما دون وجهك الجم وهم. أعطنا ربي أعطنا أن نراك. ربي رد الأهوال، أقبلنا يطربنا وجد لا تمخلاك يجود. ربي جلت يمناك لا تعرف القبض، فمن منك ربي لا يستزيد. كلما غبت الحساسين من ماء رنت حلوة إليك بالشكر، وتعالت إليك في لفتة الصبح صلاة من زقزقات وزهر. يا ربي قبل كل عطاء أن نحط التفاتة في سناك، كل ما دون وجهك الجم وهم. أعطنا ربي أعطنا أن نراك. جمعت ربي الخليقة في صوتي تناجي وسبحت تتغنى، وتملت في رفعة الرأس والطرف جسوا من ركبتين ووهنا.